زميلتي مي عناتي والدكتورة روان عبد السلام ليحكوا لنا أكثر عن السعال وهاي الأعراض كيف يمكن إنه إحنا نتخلص منها. السعال اللي مرات بكون جاف ورطب وهاي الأشياء كلياتها إحنا رح نتركها لزميلتي مي. رح هلا تنتقل معكم زميلتي مي وكمان الدكتورة روان عبد السلام. يسعد صباحك دكتورة. يسعد صباحك كمال ويسعد صباحك. صباح الورد دكتورة. كمال شرح عن الكحة وأنواعها لحاله يعني. شفتي؟ بحب إنه بتهتم فيني كثير الدكتورة، بتجيب لي شغلات مفيدة عشان أترك الدخان. ومع هيك بتضلك موضوع الدكتورة اليوم حلو، العلاج بالمنزل، الاشياء بالمنزل. انا كثير بحب هاي الاشياء، العلاجات بدي اترككم. فاحنا اليوم مشاهدينا كما ذكر زميلي كمال انه رح نتحدث عن الكحه والسعال وطريقه علاجها في المنزل. الله يسعد صباحك مره ثانيه روان. يسعد صباحك. حكينا عن الكحه والسعال بهذا الموسم يعني. بالضبط. هلا بالنسبه للكحه او السعال هي رد فعل طبيعي من الجسم لما بتفوت اشياء مهيجه على المجاري الهوائيه والشعب الهوائيه، يعني مثلا ميكروبس، بكتيريا، فيروسات، هواء، يعني غبار، تراب، اي شيء بيهيج هاي الشعب الهوائيه. نعم. كرد فعل طبيعي من الجسم بيتم رد المفاجئ اللي هو السعال. نعم. كيف؟ عن طريق انه في نهايات عصبيه موجوده متوزعه في الشعب الهوائيه بترسل مسج، رساله للدماغ. الدماغ بحث عضلات الصدر والبطن انها تدفع الهواء من الرئتين. بهاي الطريقه بيدفع الجسم الغريب برا الجسم. فالسعله هي يعني رد فعل طبيعي وبالعكس ظاهره صحيه، يعني بس اذا كانت من فتره لثانيه وبشكل طبيعي، مش لما تصير مستمره ومصاحب لها اعراض وبتكون مؤثره على حياة الإنسان الاجتماعية وعلى النوم. كثير من الأشخاص يعني السعالة بتكون مزعجة كثير لهم، يعني سواء بحياتهم الاجتماعية أو بالنوم. ممكن أشخاص يعني يضطروا إنهم يصحوا أكثر من مرة من النوم. طيب دكتورة، اللي كنت بدي أحكي بس إنه السعال هو عرض وليس مرض. ما عندنا مرض اسمه سعال. صحيح. السعال يعني عرض بيعطينا لا أمراض ثانية. بالضبط، إنه في مرض كامن وراه لازم إحنا نشخصه صح ونعالجه لحتى نوقف هاي السعالة. أسباب السعال بالضبط. هلا في عندنا كثير أسباب شائعة للسعال المزمن. نعم. في عندنا الالتهاب الرئوي اللي هو النيمونيا، في عندنا التهاب الجيوب الأنفية ساينسايتس، في عندنا كمان الانسداد الرئوي المزمن اللي هو COPD اللي بيصيب المدخنين خاصة زي كمال اللي هو الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. في عندنا الربو اللي بيصيب يعني اللي هو الأزمة خاصة عند الأطفال. عند الأطفال ممكن كمان السعال الديكي. هدول يعني بيصيروا نفسر للمشاهدين السعال الديكي هذا المصطلح. بالضبط. السعال الديكي بيصير الاطفال هو يعني بيسببوا بكتيري وبيصير عندهم السعله، يعني نوبه سعله متواصله، بعدين بشفطوا لجوا، بيسحبوا الهواء، يعني بكح، يعني لو كيف مثلا بكح بعدين بشفط الهواء، بتكون واضحه يعني من صوت السعله. نعم. هاي هي السعال الديكي. في عندنا كمان السعال النباحي. بيكون السعال الديكي سمي لانه زي صوت زي صوت الديك بالضبط. السعال النباحي بيكون اللي هو كمان بنسميه احنا الخانوق، اللي هو بيكون زي سعله صوت الفقمه، زي صوت الفقمة. عشان هيك نباح الفقمة، عشان هيك سمي بهيك. نعم. موضوع جميل. مسبب له فيروسي. نعم. كمان من الأسباب ممكن كسايد افكت لأدوية. يعني عندنا مثلا الأدوية اللي هي تبعت الضغط اللي هي بتساعد في فرط التوتر الشرياني. نعم. اللي هي عندنا الأدوية المثبطة للأنزيم المحول للأنجيوتنسين اللي هي أنجيوتنسين كونفرتنج إنزيم انهبيتورز اللي احنا بنسميها ACE انهبيتورز. هاي الأدوية من السايد افكت تبعها إنها بتعمل سعلة. نعم. فهاي كمان ممكن تكون يعني من الأسباب. كمان من التدخين عامل رئيسي لهذا الموضوع، بهيج يعني الحلق والممرات الهوائية. نعم. كمان من هاي من الأسباب. نعم. فيعني كمان ممكن حساسية، شخص مثلا عنده حساسية موسمية هاي بالضبط. نعم. يعني أو دخول جسم غريب بهيج الشعب الهوائية. طبعا بيؤدي للسعال. هلا في عندنا حالات يعني هي شائعة جدا وما بيعرفوا عنها الأشخاص. نعم. هي عندنا الارتداد المعدي المريئي، كثير بتصيب أشخاص يعني السعلة من وراء هذا الموضوع. نعم. ليه؟ لأنه خاصة عند النوم. نعم. في وضعية الاستلقاء. لأنه بيصير في رجوع للأحماض من المعدة للمريء، فبتوصل مع النوم توصل للبلعوم وممكن توصل للحلق فتسبب تهيج. لهيك هدول اللي بيعانوا من الارتداد بضلهم نايمين بطريقة نص نومة، مش بالزبط. يعني نص استلقاء. بالضبط. هدول لازم كيف يناموا، يحطوا المخدات ويركوا عليها ويناموا، يرفعوا مستوى الراس. صحيح. عن الجسم. نعم. عشان ما يصير هذا الارتداد. صحيح. كمان في عندنا حالة اللي هي احنا بنسميها البوست نيزل دريب. نعم. اللي هي التنقيط الأنفي. الأشخاص اللي بيكون
خاصه اللي عندهم التهاب الجيوب الانفيه هو من الاسباب، او اللي بيكون عندهم حساسيه يعني لما بيكونوا نايمين بيصير في رجوع للمخاط من الانف نعم. للبلعوم، فبصير يعني عندهم اختناق يعني تنقيط، فهذا نعم. بيسبب لهم السعال، بيهيج عندهم الشعب طيب دكتورة، الهوائية. متى احنا بنراجع الدكتور؟ يعني انا لما اسعل او اكح باي مرحله لازم اوصل للدكتور؟ هلا السعال عندنا نوعين، في عندنا سعال حاد اللي هو اقل من 3 اسابيع، هاي نعم. يعني مو بتصاحب كمان من الاسباب البرد والانفلونزا كمان نعم. للسعله. نعم. هاي يعني بعد السعله والانفلونزا بنلاحظ اغلبنا يعني بتقعد لها اسبوع السعله وبتروح. ولكن في سعله مزمنه اللي هي عند الاشخاص البالغين اكثر من 8 اسابيع، وعند الاطفال اكثر من 4 اسابيع. يعني هذا الزمن العمري من هون اذا بيزيد عن هذا الوقت لازم. صحيح، اذا قعد عندنا السعله لعده اسابيع زي ما حكينا وما عم يعني عم بتزيد وما عم تتحسن، هون ببين لنا انه في عرض يعني مرضي بحاجه للعلاج للسعله. غير كمان لما بيكون عندنا مصحوب هاي السعله مع بلغم او دم حتى. بالضبط، هذا البلغم يا بيكون لونه اصفر مخضر يا اما في دم. نعم. هون لما بيكون في عندنا دم هاي حاله جدا ضروريه، بنخاف يكون لانه من اسباب السعله نعم. في السل والنيمونيا اللي هو الالتهاب الرئوي، بنخاف من هاي المشكله. اذا كان في كمان مصاحب مع حمى، نعم. اذا كان في تورم بالكاحل وفقدان بالوزن مفاجئ، اذا كان في قشعريره، كل هاي الامور لازم طبعا لما بيصير عند الشخص هاي الاعراض انه اذا كان في ازيز اللي هو الصوت الخفيف هذا نعم. الصوت اللي هو لما ضيق النفس. نعم. ايوه صوت ضيق النفس. نعم. اذا كان عندهم ضيق نفس وهذا الصوت صحيح. كمان لازم يراجعوا الطبيب لحتى يتم تشخيص المشكله وعلاجها. حلو. طيب راح الدكتور بده يعطيه دواء، هلا بناخذ دواء وبدنا شيء ثاني هلا، لانه احنا بنحكي عن العلاج المنزلي ايضا. فما هو افضل علاج للكحه ان كان دوائي وبالاضافه الى العلاجات المنزليه اللي احنا شايفينها قدامنا اليوم؟ بالضبط. هلا بالنسبه لعلاج الكحه حسب التشخيص. هلا اذا كان مثلا عندنا الشخص عنده حساسيه بنعطيه مضادات الاحتقان. نعم. مثلا شخص عنده ازمه. نعم. ربو بنعطيه موسعات القصبات الهوائيه، الشعب الهوائيه، بنعطيه كمان البخاخات الاستنشاق اللي بتحتوي على الكورتيزون، الكورتيكوستيرويد، بنعطيه انتي هيستامينز مضاده الحساسيه. جميل. هلا مثلا واحد عنده التهاب بنعطيه مضاد اذا كان بكتيري مضاد للبكتيريا اللي هو الانتي بايوتيك. نعم. اذا كان مثلا فيروسي وحاله بتستدعي ممكن يعطيه الطبيب مضاد للفيروسات، يعني بنعالج المشكله نفسها. هلا اذا كان شخص كسايد افكت زي اللي حكينا عنهم، اثار جانبيه. اثار جانبيه، شو بنعمل؟ طبعا هاي حاله كرونيك، لازم الدكتور طبعا اللي يغير الدواء للمريض. صحيح. بغير له الدواء لزمره مشابهه لها. في عندنا زمره مشابهه اخف بتكون ما لها اللي هي ما لها هاي السايد افكت بالضبط. زي عندنا الانجيوتنسين 2 ريسبتور بلوكرز اللي هي مثبطات مستقبلات الانجيوتنسين، اللي هي الادويه ما لها هاي السايد افكت نفس السايد افكت تبعت الادويه الثانيه. زي عندنا تركيبه الكاديساتان وعندنا كمان جميل. تركيبه اللوسرتان بوتاسيوم. دكتوره انت هلا حكيتي عن الادويه، وهذا تخصص الدكاتره اللي سمعوه طلاب الطب اكيد فهموا عليكي دغري. يعني احنا نشوف الاشياء اللي جايبتيها وهي العلاجات المنزليه للكحه، خلينا نحكي عنها شوي. هلا يعني كثير مفيد وضروري بحالات الرشح والانفلونزا واللي بتصاحبها سعله. دائما بنحكي المشروبات الساخنه. حلو. والماء كثير ضروري مفيد. ليش الماء بفيد؟ الفاتر. الماء الفاتر الدافي. ايوه والساخن كمان. يعني غرفه اللي هو على درجه حراره الغرفه هذا ولا يعني لازم ندفي شوي؟ لا هلا شوفي، مش مي بارده من الكولر نطولها مي بارده، تكون مي دافيه. شرب المي العادي يعني في حياتنا اليوميه لازم نشرب مي احنا كثير لحتى نعمل ترطيب للجسم، لانه يعني الجفاف بسبب تهيج الحلق وبسبب هذا السعله، فاحنا لازم نشرب مي كثير. كمان لازم المي الساخنه مع المشروبات الساخنه مع هاي الاعشاب. يعني مثلا عندنا النعنع كثير مفيد لانه فيه المنتول. يعني احنا نسخن المي ونحط فيها نعناع مثلا، نسخن مي بالضبط وننقع فيها نعناع بالضبط من دون ما نغلي لانه ممكن يفقد بالضبط. هاي نقطة كثير مهمة. صحيح. كثير يعني هاي معظم الأعشاب بتكون متطايرة، بتحتوي على زيوت متطايرة، فالمادة الفعالة يعني إذا حطيناها وغليناها في المي بتروح المادة الفعالة والفائدة منها. فإحنا نغلي المي وبعدين نجيب النعناع ونحطه جوا المية وننقعه فيها. يعني ممكن نخلط مثلا أنت جايبة عسل وجايبة ليمون وزعتر والشاي العادي بابونج وينسون. هلا احنا بنقدر نعمل هالخلطه مره واحده؟ هلا مش كلياتهم يعني ونخلص. هلا لا ممكن نشرب مثلا
بابونج كثير بيفيدوا، بيساعد. بضيف له عسل عادي، وبضيف له عسل عشان في ناس بتحبه محلى. بالضبط. هلا العسل كثير يعني من اروع الاشياء لعلاج نزلات البرد والسعله، لانه نعم. العسل بيزيد من الخصائص العلاجيه لبقيه والزنجبيل كمان كثير مفيد. نعم. وبيساعد. هلا بالنسبه مثلا انت سالتيني ايش ممكن نعمل، هلا ممكن احنا نعمل عصره مثلا معلقتين من عصير الليمون مع معلقه عسل، ومع مثلا الشاي كثير بيفيد وبيساعد يعني، ونشربها ممكن. هلا التومه مثلا بدي اسال عن التوم كيف بنقدر نعمله؟ هلا التومه مضاده للفيروسات والبكتيريا، هو اصلا مضاد حيوي طبيعي. التوم كثير مفيد وبيزيد المناعه، وكثير مفيد حتى للسعله. هلا ممكن في اشخاص بياخذوا الراس التومه بياكلوها زي ما هي، او مثلا بيضيفوها لاكلهم. وممكن المغلي تبعها، يعني في ناس ممكن انه هي حب التوم، فص التوم نفسه نغليه من دون ما نقطعه مثلا، وياخذوا يعني المي المنقوعه. بالضبط. هاي يعني ممكن تفيد. الزنجبيل كمان ممكن نشرب، يعني ننقعه يعني بالمي، ونحطه بالمي وننقعه، ممكن نشربها يعني مع الشاي. يعني هي الاعشاب اللي بنقدر من خلالها نتخلص من الكحه، ولكن في المنزل. طيب المشروبات الباردة الثانية، مثلا نحكي شربنا كاكاو، قهوة، شيء ثاني ما له دخل بالمشروبات هاي الصحية. هلا مشروبات باردة يعني بتزيد المشكلة. لا أنا بحكي مشروبات ساخنة، مثلا شيء ثاني. أنا عندي سعلة وعندي كحة، بس مضطرة، أو مثلا طالعة في مشوار شربت فنجان قهوة، هل بيزيد هذا المشروبات الأخرى الساخنة؟ هلا شوفي، المشروبات الساخنه بشكل عام بتخفف من السعله، يعني احنا بدنا يعني نشرب مشروبات ساخنه، بس احنا بنفضل هاي الاشياء الاعشاب اللي تفيد، يعني مش إشي بالعكس انه يزيد من المشكله. يعني دائما يعني اليانسون، البابونج، الشاي كثير بفيد وبيساعد. الليمون، عصير الليمون قديش مفيد ومساعد بهذا الموضوع. طيب دكتوره، النعناع، المنتول. هلا كمان نقطه كثير مهمه، في حبوب بتيجي مص بتحتوي على المنتول، هاي او الكافور، هاي كثير بتفيد وبتساعد. كانوا دائما يحطوه بقلب المي ويستنشقوها على اساس انه يساعد في فتح الصدر زي ما بيقولوا، يعني استنشاق زي ما تفضلتي، يعني البخار تبع او حتى يدهنوا الصدر، لانه لما يشموا بيرجع بيفتح الصدر، المجاري التنفسيه. كمان نقطه يعني كثير مهمه، المي، الغرغره بالمي والملح كمان كثير بتفيد وبتساعد بهذا الموضوع، بتصفي يعني المجاري التنفسيه. كمان الهيوميديفاير اللي هي بتعمل على ترطيب، بتعمل على ترطيب الغرفة. هاي كثير كمان الجفاف بيزيد من الموضوع. بالضبط. طيب دكتورة، هلا واحد أهمل حاله، ما أخذ الاستطبابات الضرورية والعلاجية لهذا الموضوع، شو مضاعفات بصير عنده في السعلة؟ هلا سؤال كثير حلو اللي سألتيه، لأنه إذا أهملنا الموضوع زي ما قلنا، السعلة أول شيء ممكن يكون يعني وراها مشكلة مرضية خطيرة. فإحنا يعني خاصة لما حكينا الأعراض زي اللي بتيجي مع دم وبلغم ومتغير لونه وغيرها، إذا ما راجع الطبيب ممكن يتفاقم الموضوع، يعني تصير عنده مشكلة يعني صحية خطيرة. هاي واحد. اثنين، إنه السعلة أحيانا بتيجي قوية وبشكل عنيف، فممكن إنها تسوي تهيج بالرئتين، فتساوي عند الشخص شعور بالإعياء والدوخة والقيء، وممكن تسبب السلس البولي. وممكن تسوي في بعض الأحيان فقدان الوعي والصداع، وممكن تسبب كسور في الأضلاع. يا الله، هي لما تكون قوية شديدة، قوية جدا. هذا لما الإنسان فعلا يهمل بحاله، يوصل لدرجة الإهمال، ساعتها بتصير هاي صحيح الأمور. عشان هيك احنا دائما بنحكي بالنسبة للسعلة ما بيصير إنه احنا يعني نتهاون بموضوعها، خاصة إذا كانت هاي الأعراض اللي حكيناها وهي تكون مؤشر لوجود مشكلة لمرض ثاني. يجب إنه يعني هون الاستشارة الطبية، ويعني التشخيص الصحيح للموضوع وحله. يعني مثلا مريض عنده ارتجاع مريء ممكن ينعطى الأدوية المناسبة للمعدة، مريض مثلا عنده حساسية بنعطى مضادات الحساسية، مريض عنده أزمة بتعالج الأزمة. وفي عندنا حتى يعني شربات للسعلة. كنت حابة على فكرة أحكي بالنسبة للسعال، بس احنا قبل إنه الأطفال أقل من سنة ما بيصير نعطيهم عسل، لأنه في عليه بكتيريا ضارة بالنسبة للرضع. هاي نقطة مهمة. الأمهات بتلاقيهم بدوقوا الأطفال الصغار، يعني إنه يدوق بس من الأشياء الحلوة بغض النظر شو كانت، عسل، كيك، كريمة، شو ما كانت. بالضبط. الأطفال لازم نكون كتير حريصين معهم، حتى في أدوية السعلة الموجودة. يعني في دراسات وأبحاث كتير بتحكي إنه الأطفال اللي أقل من سنتين إعطائهم والمبالغة في إعطائهم أدوية السعال قد تكون مميتة وخطيرة لهم. نعم. فيجب هاي نصيحة نحكيها أكثر، هيك نوسع نصائحنا للأمهات اللي بيشاهدونا حاليا. نصيحة للأمهات إنه كيف إحنا نقي حالنا من السعلة. يحاولوا مثلا إنه يعني الواحد ما ينتقل من جو دافي لجو بارد فجأة. صحيح. نغسل إيدينا مظبوط،
مضبوط، نبعد عن الاشخاص المصابين بالامراض والاماكن المتلوثه. نعم. هاي الامور كثير مهمه. نشرب السوائل الساخنه، هاي يعني كمان من الاشياء المهمه. زي ما حكينا المشروبات الساخنه بتفيد وبتساعد، شرب المياه كمان بتفيد وبتساعد. صحيح. هاي الامور كلها والاشياء المنزليه هاي اشياء ضروريه وتكلفتها قليله يعني. بالضبط. بتقدر تدعم مع الدواء ايضا. صحيح. الناحيه لانه العلاجيه عندنا يعني الادويه السعله الموجوده بالصيدليات، في عندنا يعني اللي هي بتحل مشكله السعله، بتوقف السعله، في عندنا اللي هي المقشعه، وفي عندنا اللي هي طارده هو للبلغم. هذا الدواء المقشع او الكحه، هل باستطاعته يروح مباشره الى الصيدلاني وياخذ من دون استشاره الطبيب؟ هلا هاي الادويه هي اوفر ذا كاونتر، يعني بدون وصفه طبيه باستشاره الصيدلاني. نعم. بس في ادويه كحه لا تؤخذ من غير وصفه طبيه، لا. نعم. يجب انها تؤخذ بوصفه طبيه لانها بتحتوي على الكودايين. نعم. والكودايين هو مخدر، يعني نعم. مدرج بجدول المراقبه، يعني مش براحتنا ناخذ هاي الادويه، لازم يكون بوصفه طبيه. شكرا لك دكتوره على هاي النصائح، وان شاء الله هيك بنتمنى للمشاهدين السلامه، وان شاء الله ما في الا العافيه عليهم. ان شاء الله. ويسعد صباحك. يسعد صباحك حبيبتي، وبتمنى السلامه والصحه والعافيه للجميع. اهلا وسهلا.